من الأطباق الموجودة دايماً بالميزة العربية وخصوصاً اللبنانية. اللبنة مع الزيت، اللبنة مع الثوم، اللبنة بكل أشكالها، من أطيب الأطباق اللي ممكن تعملوها. ونحن اليوم رح نحضرها بالبيت. ميزة عربية هون. خلينا نبلش. أول شيء منجيب وعاء مثل هيدا، مصفاية مثل هاي. كتير مهمة المصفاية كرمال لحتى نقدر نصفي هالمي باللبن على مدة 12 ل 24 ساعة. ماشي مثل هاي فيها تكون من المصلن أو الماشي يلي بنستعملها للجبنة، بس بالنسبة لإلي شو ما كان بيمشي. وجه مخدة مثل هيدا حطينا له مثل مغيطة، نفتحها بهذا الشكل، بنحطه فوق المصفاية كمان بهالشكل، ومنزيد عليه 2 كيلو من اللبن. وهون فيكن انتو تتحكموا بطعمة اللبنة من وراء اللبن يلي ممكن تحطوه فيها. كل نوع لبن ممكن يعطيكم نتيجة معينة لهاللبنة، فانتو اختبروا وجربوا شو الأنسب لإلكم. بالقماشة نعملها بهالطريقة، بنسكرها بهالطريقة، نكبسها، بنحط حيلا شيء ممكن يوزع الثقل وشي تقيل فوقها، بس كرمال لحتى نصفي هالمي من هلا ل 12 ساعة أو 24 حسب انتو قديش اللبنة بدكم إياها شديدة. وهلا بعد 24 ساعة خلينا نشوف شو طلع عنا. منشيل تقال وشوفوا المي اللي طلعت معنا. نعصر قد ما فينا من المي اللي باقية فيها بهيدا الشكل. من بعد ما نكون عصرناها طلعنا معظم المي، منكب الميات يلي طلعوا منها. وهلا لنشوف شو طلع معنا. واو، شوفوا شو صار عنا. لبنة عاملينها عنا بالبيت، ناخدها مثل ما هي. شوفوا هالكريمينس، شوفوا من اللبنة طلع لنا. نرجع منرش شوية ملح، بلشوا بربع ملعقة ورا ربع ملعقة أحسن ما تطلع مالحة كتير، حسب الذوق. نخلطهم بهالطريقة، منسهمدهم كمان بهالطريقة، وهيك بيكون عندكم لبنة فيكم تحطوها بالبراد وبتضاين بحدود 10 أيام. لنحفظ هاللبنة مزبوط بالبراد بنحط زيت الزيتون فوقها بهالشكل، بس غلاف صغير على وجهها، بنسكر وصار عندكم أكلة كل يوم فيكم تاكلوا منها. وهلا لكمية اللبنة المتبقية يلي بدنا نجرب نعمل فيها بارفيه أو طبق حلو، نقدر نستعمل اللبنة مع الفريز بلوبري والرازبري. وخليكم معنا لحتى تقدروا تعرفوا هيدا المكون المميز اللي عملناه نحن كيف فينا نستعمله بطبق مالح وطبق حلو بنفس الوقت. بنحضر ميكسر، وهلا بنبلش بنحط 100 جرام من الفريز لجوا. من بعدها كمان 50 جرام من الرازبري او حيلا نوع من التوت ان كان بري ولا لا. 50 جرام من البلوبري بنخلي هون على جنب. نرجع 50 جرام من السكر، وعصرة من نص حامضة، والافضل يكون من اللايم. نرجع بنسكر، بندور، بنطفي بس ل10 ثواني. ما بدنا نحول هالمزيج الصيفي الرائع لسائل. خلوا هالشقف فيها. بنشيلهم بنحطهم بوعاء على جنب. نرجع بنزيد عليهم كمان 100 جرام من الفريز، 50 جرام من البلو بيريز، و50 جرام من الرازبريز يلي بقيوا عنا، لنحضر من أطيب البارفيه أو أطباق الدسير يلي فينا نعمله. شوية لبنة من اللي حضرناهم المميزة بكل كباية بهالشكل. وهلأ فوقها شوي من الأوت أو من الجرانولا، حيلا يلي أنتو بتحبوه، الأفضلية عندكم. بس شوفوا شو عم بيطلع معنا. نرجع منزيد هالخلطة
المميزة اللي عملناها من كل هالفواكه الصيفية بهذا الشكل. من بعدها كمان اللبنة فوق هيدا كله، كمان شوي من القوط فوقها كلها بهيدا الشكل. جربوا كونوا كرما لأنه لازم تكون كلها مدوزنة هيدي الوصفة. وآخر شي بنرجع بنزيد هالميكستشر الرائع اللي حضرناه من الفراز، الرازبريز، ستروبريز. شوفوا من الطبق فيكم تحضروه بظرف 5 دقايق. ما بننسى ما بيلبق مع هالستروبريز والرازبريز غير شوي من الفستق الحلبي. وهيك فينا نشوف كيف هالمكون السهل يلي فينا نعمله بظرف 24 ساعة فينا نفوته بكل هالأطباق بين مالح وحلو. ولازم لازم لازم تجربوها هالوصفة إن كانت هاي ولا إن كانت هاي، لأنه رح تعجبكم كتير.